زي تولنا حاجة وبرده نيو والله معارك إني كرد أجا نفسنا دايم مثلنا راينا نفسنا سعر صار لنا أبي وإلا دايرنا ريغانا قوم يدولا لا نيو والله وبرده يدولا لا يدولا جنبيرم قال يدولا قلا ملا قلا إذا على مش عطيدا نقبر الله ده حد سلسلة جنبات فقالوا لي كانوا معطي أزازين جديد أنا ما يتقدمي قال لي معاري يا أنا ما يتقدمي فورس وين نوت يا هذا غرب اسكا جايز نديمو تاب برلا خبرتي تاب كوبلينج برلا everybody كلها تاب كوبلينج برلا كوبلينج تاب دا غور كده بيره كلها مالتي نتذنا قاعد نورمال كلامي وكوكابه ترجع يلمله كل ستيب باي ستيب قلنا على السوشيال ميديا على قولك حانتي قال الى دمت تابيا كرست معنا اذا زبال ነገር የለም ስራና ጀምርና በቃ ትጉዳይ ተወዲ ከረምት ተወዲው አብ ሓጋይና አቲና ዘለና ንሓጋይ ከነ ሓጋይ እንገብረሎ ሚና ማለት 44 ተነት ካልማሪ ዘለና ዝራን ያ guys ጣጣ أنا سكت تقولي أتصحف كبرتها تأخذ ينو ولا يا أريها تاب برلا كوبلينج برلا ولا تريبل everybody كلها تريبل كلها دامنا عنا كلها thank you my family thank you so much عادة تذكر member they have and said members did the guys سلسلة gojo تمشي ناوي تمرسي gojo تمرسي قالت لله I am thank you so much thank you I am thank you brother ناوي تمرسي قالت لله ناوي تمرسي عادة members did the guys غير ترى مرسي ما ولا انت خبرتي يا يغيت خبرتي تايدا او تيدا حرش يبلع يا هيردرا ولا thank you تاب كوبلنا قول لا سلسلة عندها كوبلي قدر ارجع كلها حانتي thank you so much everybody thank you so much كلها هذا عبا خاسكات ناس تاب شو كوبلي لا ما يمكن اسكمين بس الممبر تقطعيه تدا الممبر ان شاء الله نسافر يقول جاي كلها غمرت علمت انا نابقى رزا ودامت قبل القع ما يزوي اولنا كي رصعنا مالتي رزا ودامت نتوم نوركم بعض صحابكم يا عمت السلام عمت فقر قبر لكم يا افلقانكم تايدبال حقنا على مش على افلقانكم يخفوتوا لكم يا افلقانكم يخفوتوا لكم فوتينا اللي كله ابينا يلا دي وعارن قلت وينا يا افلقانكم يخفوتوا لكم كلها تريبل تنقصوا تريبل بسلسة كلها تريبل جاي everybody تريبل ما فاهمين كلها تريبل كلها امين تريبل قومي بالود داي معاري امين دبل يا نبي حقي صوم دي نرجع ولا داي امين دبل لغا كتحسوا هذا سبعين دقيقة اي سبعين دقيقة اي سبعين فرقان داي سبعين دقيقة قلت لنا لغا سبعين فرقان نعم نمسح دقنا نرد الأمرد ثلاثة عمد منو فكر قال لي سبعين دقيقة سبعين فرقان ودو مبرت طعما كم طعما عنده ودو سبعين لدي هذه شوشال بيدا ده قدر من دي تغطاتير هذا العالم من دي كاقوبير هذا العالم ده نرد اللغا علم ما نقا قير هذا من دي هذا دي يا مان يا دمير قال نفرت كان قلم نزي دمير قال ديكم تحكينا ورد يا بس معنا تود دي معار يا والله كرمنا ندلنا شو حدا قلت قلم كرمنا غدا نداون قوينا حسب قبرته يا انا ويا تي كوشنات كطلع هون قبرته دقيو الله هذا الله غاديغا الله قمشم الله عارقه الله غاديغا على الله غني بزي صنح تردكي نتي اقولو همدي بقى محله بزبال يقولوا هذا المرس اجوغا ناطاي لك هذا فري ابي وادقا هم دز بلقا تردقا ورت تبلع تنبر وديغا كما علمك حطام دخلنا ولا انا عرى هذا علم يلا نزبال قبرتي زلو وين يقولنا يفلتني سبسب مخان اولنا داس ودي غلا الله عارك ابيغا عرفت لا كان اعطيني مرحبا برزي تاب قر كلها تاب قر تاب قر بملغا
على مشع مرحبا كمان ما يود قال ملنا يودا ما تقال ملنا غمي تدالي خدي غنا دي افاس قال واو حسيت يا اخي داي بقعدي كورد ولا داي سداخم عماويل لا يزمسرت طاطينهم اليوم عماويلنا صبغ تهيبومنا بقع حنجزينا تزي كل قدر حنجزينا ثم عماويلنا ني عبد صاحب كان مدحتا كلها انا بدي بزفطو وي بدي نجر مالتي يا عبد الرياض تود كلها نايدوريا انا عبد صاحب نايدوريا كلها دوريا تبس ابو عبد صاحب هذا الله وا عاد سوا دابت عمن دي ما تامات انت مري حرك بتعمل بقي هارد مرقوم عدد عاقل زين جيمرات بن كم عماويل لايو يا نسدا ويا انا جيمر قال لي كنا بحفجه وسي عند افريقيا ذل على عبد الصاحب قال سي ان شاء الله كم دي بدورو قال حلفه غني سمعني نعي I don't know واو عطا عاد زلو كو جنزب يدربس زلو حفتي زلو سباي تعرف ما فات نزوم عدي هذا ما عاد يا بلبي أبسط ما تنفع يا زي تقدموا كو طاطا من مسيلك تفلديها زي قطر زلو اب عد زنبر سم كمان بقي قلاو دابت حرقم حق زرا عد خوين ناي بعلم طريق سلو زلو انت طريقه مش حربيهم ግን زي تقدم انا اذا عد زخنتن هاتن ما كان غير طاطا انت هاتم سماي تقس انت دخاخ ام مريت زلحاسه بقى زبلع زي يقول سب ان شاء الله فما عينته فلا لا يزول بزعدي هو دايما لك زي على مشعنا اقول لهم اللي قبل القي ها دغا مناني يقولوا بوتاتنا دغا مناني حتى من دريك 3 4 باقي هولو درو غدي وعي زي صقف للي ناي هابتي دنقرنا فلي دغا مغارة عالم تعمي انا عقد ما امرح دغا مغان بتعمل فوتو اللي بيطلق دغا مناني ابو غنا نغير وساني على مشعنا حتى من دريك اقرابتو ايه ولا حد نجر ما يقول لك ولا حد نجر ده يقول لك نسو درو بالله هذا باقي بعد تعال له اجمي مولو زبال نجر انا هذا علم ما يسوي فوتو مبرز انا يسو سامي لنا 7 مليون ممكن نغور تمام ترى تجي انا عمرتي افاسكا مدري كارا كان ملاب تسدد لها غرد يقفنا انا او دابت بقي وطني هون رايك لا ولا ده يا غاب خرا سدل لها كده بقي دغا ترجي حرد وددي ما حرد هذا حرد اللي افضل